بيكم. النهارده هنعمل انبوكسنج لعروض بيم اللي شغاله حاليا. عندنا في الاول ماوس 2B وعليه سماعات كتير. ده الماوس معانا. ماوس USB ممكن نديله على جودته حوالي 8/10. السماعات وهي بتقليد تصميم سماعات ايفون، لكن برضه هيكون التقييم من خلال تجربة. عندنا هنا مساكة الموبايل، ده بيكون مثبت في الموبايل. وده بنحط الموبايل عليه لو احنا حابين ان احنا مثلا عندنا هنا سيلفي ستيك، واللي طولها بيوصل تقريبا لمتر. واخيرا عندنا ماوس وايرلس. يتحط له حجارة عادية خالص. ده USB. تقريبا ده المنتج الأفضل بالنسبة لي. طبعا السماعات هيبان برضو من جودتها، والسيلفي ستيك هيكون برضو من خلال التجربة. شكرا على متابعتكم لي.